دونك السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا الفيديو. قبل ما نبدا الفيديو نانفيتيكم كاملين باش تابوناو في لاشين يوتيوب ايكو كلاس وفي لاباج فيسبوك ايكو كلاس، وتحاولوا ما امكن تبارطاجيو وتاغيو الناس اللي كتعرفوا. دونك احنا في ليبيزود نيميرو 6 اللي غادي نشوف فيها جوج الحوايج اللي متقاربين. غادي نشوفوا لو كوفيسيون دو ديتيرميناسيون ار كاري، وغادي نشوفوا واحد الكوفيسيون اخر قريب ليه غير كاين واحد شويه ديال الاختلاف اللي هو الكوفيسيون دو ديتيرميناسيون اجوستي ار بار كاري. دونك تلاحظوا كاين اجوستي هنايا وكاين هاد ار بار هو الاختلاف، وغادي نشوفوا الاختلاف هذا الاختلاف في الشكل وغادي نشوفوا الاختلاف في لو فون. دونك بسم الله بركه الله غادي نبدا بلو كوفيسيون دو ديتيرميناسيون اللي كنرمزوا ليه ب ار كاري. دونك اشنا هو الدور ديال هاد ار كاري ولا le coefficient de détermination? Il mesure le pourcentage ou la proportion de la variation expliquée de la variation expliquée par le modèle dans la variation totale. يعني كنشوفوا شحال النسبة ديال donc le coefficient mesure نسبة اللي كي mesure le pourcentage le pourcentage de la variabilité expliquée ou de la variance expliquée par le modèle expliqué par le modèle ديالنا bien sûr économétrique. d'accord كنشوفوا لو بورسونتاج واش 90% واش 80% واش bien sûr كل ما كيكون كبير كل ما كيكون الموديل ديالنا فيابل وكل ما كيكون الموديل ديالنا مزيان. دونك كما كنعرفوا بلي ار كاري اللي شفناها ديجا كتساوي لا سوم دي كاري اكسبليكي sur la somme des carrés total, c'est-à-dire la variabilité expliquée ou la variance sur la variabilité totale. وهنا كنحسبوا النسبة مئوية ولا لو بورسونتاج اللي كيكسبليكي لنا هاد لو موديل. دونك ولا كتساوي او ميم طون كتساوي 1 moins la somme des carrés résiduels sur la somme des carrés total. تقريبا هادشي راه شفتوه في اس 5. دونك غير كنعاودو باش للتذكير. دونك بالنسبه لنا حنايا في هاد السيمستر 6 اللي كنخدموا به على لا ريغريسيون مولتيبل، دونك كنخدموا بلي ماتريس. دونك غادي نحاول ما امكن ندير اون بيتيت ديمونستراسيون باش نوصل دونك عندنا باش نوصل ار كاري شحال كتساوي. دونك غنحاول ما امكن ندير بيتيت ديمونستراسيون. دونك كما كنعرفوا بان عندنا y كتساوي x bêta plus y plus e, voilà. Et donc il a بغينا نحولوها y كتساوي y chapeau plus e هذه. دونك فوالا الا درنا e ترانسبوزي فوا e لان كنعرفوا هذا هو لا سوم ديال لي زيرور ولا لا سوم دي كاري ريزيدويل كتساوي bien sûr كتساوي y chapeau ولا y حيت هذه موان. دونك عطينا ايكيفالون هذه e égale y moins y chapeau. عطينا y moins y chapeau transposé bien sûr fois bien sûr هنايا y moins y chapeau. دونك غادي ندير لا ملتيبليكاسيون. دونك y transposé fois y transposé fois y, d'accord, moins y transposé fois y chapeau, y transposé fois y chapeau. Donc elle transposé. Donc غنجي هنايا moins y chapeau transposé fois y et plus y chapeau transposé fois y chapeau. Donc هنايا كندير دي multiplications. دونك فوالا كنعرفوا بان y chapeau شحال كتساوي. نجي نكتبها هنايا y chapeau كتساوي x بيتا شابو تو سامبلومون. غنعاودها هنايا وغنعاودها هنايا. دونك غتساوي لنا شحال يساوي. دونك غادي نكمل y ترانسبوزي فوا y موان دونك هذه y ترانسبوزي فوا x بيتا شابو.
موان دونك هنايا هاد y شابو غادي نعوضها بالقيمة ديالها هي x بيتا شابو بيان سور ترونسبوزي فوا y. عاد في الأخير غندير بلوس y شابو ترونسبوزي فوا y شابو. دونك أنا دائما أنا دائما في او ترونسبوزي فوا او. دونك هادي غتبقى هي هادي كتمثل لينا y t فوا y داكوغ موان دونك هادي غنخليها هي y ترونسبوزي فوا x بيتا شابو. دونك هادي ملي كتكون عندي بارونتيز غنديرها لكم بلي كولور هنايا باش تبان لكم مزيان. ملي كتكون عندي a فوا b ترونسبوزي راه كتساوي b ترونسبوزي فوا a ترونسبوزي داكوغ. دونك حتى هادي نفس الشيء غتولي عندي موان شحال بيتا شابو ترونسبوزي فوا x ترونسبوزي فوا y بلوس بيان سور y شابو ترونسبوزي فوا y شابو. لاحظوا معايا بالنسبة لهاد الجوج هادو دونك غندير شي كولور اخر. بالنسبة لهاد الجوج راه كيعطيوني نفس القيمة كيعطيوني ان سكالير يعني متساويين. هادي راه كتساوي هادي دونك يا اما ناخد هادي نخدم بها يا اما ناخد هادي نخدم بها داكوغ. هادو متساويين يا اما ناخد الاولانية ولا الثانية بحال سي بون. دونك غادي نجي هنايا هادي كتساوي بيان سور y t فوا y موان قلنا متساويين دونك غنخلي وحده يا اما نستعملو هادي داكوغ يا اما نستعملو هادي يا اما نستعملو هادي بحال سي بون. دونك وحده فيهم غادي نستعملوها. دونك غادي نخلي توجور موان دو شحال y ترونسبوزي في x بيتا شابو y ترونسبوزي في x بيتا شابو x transposé, n'est-ce pas, x bêta chapeau, donc x bêta chapeau, et bien sûr plus toujours plus هنايا هذه غادي نعوضها كل حاجه هنا نعوضها بالقيمه ديالها y شابو راه عرفنا y شابو شحال كتساوي كل وحده غنعوضها بالقيمه ديالها بلس x بيتا شابو ترونسبوزي فوا x بيتا شابو. هادي هي y شابو ترونسبوزي وهادي هي y شابو داكوغ كتساوي y ترونسبوزي فوا y موان 2 y ترونسبوزي فوا x بيتا شابو. دونك غنحاول ما يمكن نخدم هادي كيما قلت لكم ملي كيكون عندي ملتيبليكاسيون كنقلب لهم لوردر. دونك بيتا شابو ترونسبوزي في x ترونسبوزي فوا x فوا بيتا شابو داكوغ. دونك غادي نحاول ما يمكن نشوف العلاقة اللي كاينة. دونك العلاقة اللي كاينة بين y ترونسبوزي مع x الا ما لقيتهاش دونك غادي نضطر نستعمل هادي نقول حيت هاد الجوج هادو قلنا متساويين. ما لقيتش العلاقة بين هادي وهادي غنجي نستعمل على هادي حيت كنعرف بان x ترونسبوزي فوا x ترونسبوزي فوا y. دونك غنحاول نستعمل نشوف هادي y ترونسبوزي فوا x شحال كتساوي y قلنا هي y شابو بلس e ترونسبوزي فوا x اللي غادي تعطينا دائما. دونك il vaut mieux نستعملو الاخرى لان هنا عندي بيتا شابو ترونسبوزي باش نسامبليفيو. دونك il vaut mieux نجيو هنايا نديرو هنايا ندير هاد الجوج هادو قلنا متساويين دونك نخدمو بهادي بيتا شابو اكس ترونسبوزي y. دونك احسن حاجه هي نخدمو بهادي. دونك غنجيو غتولي موان 2 غنحيد هاد الجوج هادو بيتا شابو ترونسبوزي اكس ترونسبوزي فوا y سبا هادشي اللي كاين فوالا هي هادي. دونك غنحيد هادي وغنشوف باش غنعوضها. غنجي غنشوف x ترونسبوزي
فوا y كتساوي شحال x ترونسبوزي هي x ترونسبوزي فوا y شابو فوا e بلس e باردون حيت دائما y كتساوي y شابو بلس e دونك هي x ترونسبوزي فوا y شابو بلس x ترونسبوزي فوا e هادي ممكن ندير لها دومونستراسيون تعطينا صفر دونك واش غيبقى ليا غتبقى ليا هاد جوج هادو غيعطيونا x ترونسبوزي فوا y x transposé fois y chapeau, d'accord? Donc x transposé ou x transposé fois y chapeau. شنو هي y chapeau? y chapeau إلا رجعت هنا هي هادي هي x بيتا شابو x بيتا شابو. دونك هادي غتعطيني هادي غنعوضها غتولي موان دو غندير لي كولور هنايا موان دو x transposé fois x fois bêta donc هذه bêta chapeau pardon bêta chapeau بدا transposé fois x transposé شي راه كيدور شويه x bêta chapeau ولكن غير نتبعوا معايا مزيان دونك فوالا دونك هذه غير ديمونستراسيون درتها لكم غنمسحها دابا باش ما تخلطش ليا مع الاخرين. دونك فين وصلنا دابا دونك قلنا عندي هاد جوج هادو راه تقريبا راه عند فيهم لي ميم تيغ دونك ممكن نسامبليفيهم دونك كتساوي y ترونسبوزي فوا y موان دونك بيتا شابو x ترونسبوزي x بيتا شابو داكوغ. دونك شحال كتساوي لنا هنايا دونك y تي دونك هادي شحال تساوي دونك y تي y غتساوي هادي بيتا شابو x ترونسبوزي فوا x بيتا شابو بلس حيت كانت اصلا هنايا شنو كان هنا اصلا كندير هنا اصلا هنايا راه كاينه او تي فوا او هي اللي كنا بادين بها دونك هادي غنجيبها حداها دونك غتولي بلس او تي او ترونسبوزي فوا او غير بدلت البلايص ديال لي فورم ديالي داكوغ. دونك كنظن ان المساله جوسكا لو مومون راه باينه. دونك y تي هي هادي بيتا شابو بيان سور فوا x تي فوا x بيتا بلس u تي دونك فوالا دونك غادي نخليها هادي x بيتا شابو غادي نرجعها هي بيتا ترونسبوزي فوا x ترونسبوزي فوا x بيتا ترونسبوزي بلس e ترونسبوزي e. فوالا دونك غادي نكمل اسمحوا لي التوقف هذا التوقف الخارج عن الإرادة ديالنا لأن بعض المرات كتحبس. دونك عندي هنايا y تي فوا y كتبقى هي y تي فوا y كتساوي عندي هادي بيتا تي فوا بيتا شوف بيتا شابو هنايا دونك ممكن نحولها هي x بيتا شابو فوا تي حيت دائما ملي كنجمعهم خصني نقلبهم حيت ملي غادي نفرقهم غيتقلبوا داكوغ فوا بيان سور x بيتا شابو بلس e ترونسبوزي فوا e. دونك الا لاحظتوا معايا هادي لاحظوا معايا هادي x بيتا شابو شنو هي x بيتا شابو ماشي هي y شابو دونك غتولي عندي y تي فوا y كتساوي y شابو تي فوا y تي بلس بيان سور e ترونسبوزي فوا هنا ما كايناش تي باردون هنا ما كايناش تي دونك e ترونسبوزي فوا تي فوا e ترونسبوزي فوا e. دونك باش تولي عندي دونك بيان سور هادي دونك هادي راه هي لا سوم دي زي كار داكوغ وهادي هي هنايا لا سوم دي زي شابو كاري دونك بيان سور بلس او تي فوا او. دونك باش نردها باش تولي عندي لا سوم دي زي موان y بار على بويسونس كاري خصني ندير هنا موان ان y بار كاري وغندير هنا موان ان y بار كاري داكوغ. دونك غتولي عندي كتساوي
نقصتو هنا دونك بحال درتو لا سوم y chapeau moins y à la puissance 2 plus et fois e. Donc voilà, هذه la somme des carrés total, هذه la somme des carrés expliqués, وهذه la somme des carrés résiduels. Donc دابا pour r carré دابا r carré كتساوي عندي جوج الحوايج، يا اما نستعمل لا فورم هذه مقسومه على هذه داكوغ y chapeau t هنايا فوا هنا chapeau donc y chapeau transposé fois y chapeau sur y transposé fois y اللي كتساوي bien sûr هذه بيتا chapeau x transposé bêta chapeau transposé fois x transposé fois y sur yt fois y. واللي كتساوي bien sûr 1 moins et fois e sur yt fois y. ولا au même temps ممكن ندير ليها r carré كتساوي هذه plutôt الاولانيه somme des carrés expliqué sur la somme des carrés total, somme des carrés expliqué sur la somme de carrés total اللي هي la somme de y chapeau moins y à la puissance carrée sur la somme y moins y bar carré. Donc voilà, هادو هما r carré. Donc غادي ندوز دابا r carré ajusté. r carré ajusté. Normalement r carré ajusté كنستعملو ملي كنبغي ندير مقارنة r carré بار كتسمى ajusté. داكوغ دونك ملي كنحسب r carré راه ممكن نحسب باغ اكزومبل ملي كيكون عندي دو موديل واحد فيه 90% وواحد فيه 80% وبغيت نقارن بيناتهم، ولكن واحد فيه 3 فاريابل وواحد فيه جوج ديال لي فاريابل دو موديل. دونك عندنا دو موديل، واحد فيه دو فاريابل والاخر بروميير. هذا بروميير موديل هذيك اس موديل. هنا دوزيام موديل فيه 3 فاريابل. لقينا ار كاري ديال هذا باغ اكزومبل 85%، ولقينا ار كاري ديال هذا هي مثلا 92%. دونك باش نجي ديريكتومون نقول بان ار كاري بين لو دوزيام موديل اللي فيه 3 فاريابل احسن من لو بروميير موديل اللي فيه 2 فاريابل، ما يمكنش. علاش؟ لان خصنا ناخذ بعين الاعتبار هاد لي نومبر ديال لي فاريابل اللي كنستعمل. دونك من هنايا جات الفكره ديال اننا نستعملو واحد ار بار كاري اللي هي لو كوفيسيون دو ديتيرميناسيون اجوستي اللي هو 1 موان. دونك ندير هنايا ان موان 1 سور ان موان ك موان 1 la somme des carrés résiduels sur la somme des carrés total. داكوغ دونك ملي كنحسبوا هنايا ديال الاول نحسب ديال الاول وديال الثاني، ديك الساعه ممكن نقول بان راه نقارن بيناتهم، راه هذا احسن من هذا ولا هذا احسن من هذا. داكوغ وهاد هادي هما لو نومبر ديال لي فاريابل اكزوجين. يعني في الحاله الاولى عندي بحال مثلا هنايا في الحاله الاولى عندي دو فاريابل اكزوجين، دونك غتكون عندي ك كتساوي جوج. في الحاله الثانيه دو فاريابل بيان سور ان هو لا طاي ديال ليشونتيون كنعوض، وممكن ندير بان عندنا ار بار كاري كتساوي 1 موان ان موان 1 سور ان موان ك موان 1 فوا la somme des carrés total sur la somme des carrés la somme des carrés résiduels sur la somme des carrés total هي 1 moins r carré ديالنا coefficient de détermination 100 bar. D'accord. Donc
فوالا هذا هو سميتو لا فيديو ديال الكور. ان شاء الله في لا فيديو الجاي غندير دي كا براتيك باش تفهموا مزيان الفرق بين ار كاري كوفيسيون ديتيرميناسيون و ار كاري اجوستي. السلام عليكم.